يكذبوا شوي، par contre الاخرين ما يكذبوش. Alors كيفاش يديروا؟ Troisième jour d'entraînement, la petite famille تروح، bien sûr تكون généralement des femmes، parce que الراجل déjà يعرف وين المدفون، تسمى في الجنازه راح شاف، mais les femmes ما يعرفوش وين المدفون باباهم ولا خوهم. Donc يروحوا troisième jour يدوا معاهم un objet، soit تجرة عفسه كان يستعملها المتوفي، تكون مكسره bien sûr، اذا كانت مكسره يكسروها ويحطوها باش يفيتيو يمشيو تاع السحرة والشعوذة، parce que toujours كاين des gens مازال، voilà، pour éviter tout ça. Maintenant étrangers راهم جايين de la même façon. تسمى toujours يسيو يبنوا مدينة جديده، انت يهمك à l'intérieur دير فيها واش حبيت، mais à l'extérieur نشوفوا كاع كيف كيف، voilà، l'impossible تعرف واش كاين لداخل. Donc هذا هو le but تاع ديال des maisons، voilà، ديال des maisons identiques toujours باش ما تكونش هذيك الطبقيه. Filmé.